سألتي أبي خيي ولا شو خيي؟ سألتي أبي خيي ولا شو خيي ولا شو تذكرين؟ ها؟ هذا شيء سألتي أبي خيي ولا شو خيي؟ عم بسأله أنت. أنا قلت لك ابن خيي، بقول ابن خيي ولا شو بقول ابن خيي ولا شو بخيي؟ ايه؟ شو بكون وجعك من ايدك؟ دول بيطلع له برا مشان شو يسوي؟ اطلع له برا. يلا. اطلع له برا، تجيش محتار، اطلع له برا. دليل حطوه برا. يلا. لا لا برا وين؟ ولا حدا بيشتغل، اطلع له برا، اطلع له برا على السريع، على السريع. انت فيك على السريع ليش مكبر راسك؟ انا الله بنيكو، انا انطق الله كلت من الدرق، كلت من الله، بتحكي معي باحترام. بيت بشاشة، بيت ايدي بكلهم على ايدي، فهمت شو عم بحكي مع ربي؟ انا مش قيمي ده. ايدي بالنبي قيمي ده. باوسع عم بقول لك. خلص قيمي ايدك. ولا كلمة وين قلت لك الله انا اكبر قاضي بنيكو بايدي انا. انا بحكي معك بتحكي معي باحترام احسنيك ربك. فهمت شو عم اقول لك؟ فهمت شو عم اقول لك ولا ما فهمتي؟ فهمت شو عم اقول لك؟ عم بحكي معك فهمتي ولا ما فهمتي؟ قولي لي فهمت. فهمتي ولا ما فهمتي؟ قولي لي فهمت. فهمتي ولا ما فهمتي؟ قولي لي فهمتي او لا؟ لا لورا. فهمتي ولا ما فهمتي؟ فهمت. ثلاث من الطرق هلا وشوف شو بده يصير فيكي. معك بلا قلم 200000 باليوم بنرجع، بلا بنرجع. خلاص. خلاص ايدي ايدي it's okay. ايدي خلاص خلاص ايدي ايدي it's okay حبيبتي خلاص ايدي. ايدي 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 مالك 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 ايدي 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 خلص ايدي ايدي خلص ايدي انا بعتذر لها، انا بس عم بعتذر لها، انا بس عم بعتذر لها، عم بعتذر لها بس يا اخي، عم بعتذر لها والله. شو بدك شو بدك؟ يا اخي والله عم بعتذر لها، والله ما حكينا شيء، والله عم بعتذر لها يا اخي. ما يا اخي ما يا اخي يا اخي ليه عم بعتذر لها يا زلمه، انا عم بعتذر لها يا اخي، انا عم بعتذر لها يا اخي والله عم بعتذر لها يا اخي باحترام. يا اخي عم بعتذر لها والله. لا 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 باحترام عمل لها يا اخي انا عم اقول لك انا اسمي مصطفى قواس، انا بيحكوا مع الله باحترام بيحكوا. شفت الدرك، شفت رئيس الحكومه بدي كسر المحل كله، انتوا والله رح نوص عليكم ناطركم وعلى فكره تبعون برا، انا مسؤول حزب البعث، يعني شوف شو عم لك الله ما شايف. واذا بشوف حدا عم يحكي كلمه قسما بالله ركب صيدليه على الارض. انا معتبرها كنت الصيدليه اللي قبل دقيقه، هلا صارت الصيدليه على شوف شو بدي اعمل معكم. الله ربيته. شو بدك تعمل؟ ليه بدك تسكر؟